السلام عليكم أصدقائي المتابعين، ويا هلا مرحبا فيكم في أول فيديو في عام 2022. كل عام وانتم بخير، وإن شاء الله سنة سعيدة مليئة بالصحة والسعادة والإبداع على الجميع. في حلقتنا اليوم راح نتكلم عن الأنواع المختلفة من الكمبرسرز. بس بما أنها بداية السنة، بما أن احنا جادين أن احنا نبي نبتدي بشكل صحيح في مجال تعلم الهندسة الصوتية، راح أخلي رابط دورة مجانية لتعلم أساسيات الهندسة الصوتية في وصف هاي الفيديو. وكالعادة لا تنسون تعطونا زر اللايك والاشتراك في القناة ومشاركتها مع كل أصدقائكم المهتمين في هاي المجال حول العالم، عشان نقدر نوصل لأكبر مجموعة ممكنة. يلا خلونا نبتدي الحين الحلقة. قبل لا نبتدي يا شباب، بس حبيت أخبركم أن كل البلجنز اللي راح أعرضها في هاي الفيديو بخلي لها روابط في الوصف، تقدرون تشترونها مباشرة من مواقعهم. أتمنى أنكم تستخدمون هذه الروابط، لأن من خلالها راح تدعمون هذه القناة. الأنواع المعروفة للكمبرسر اللي راح نتكلم عنها اليوم تنقسم إلى 4 أقسام رئيسية: الفيت كومبرسر، الأوبتيكال كومبرسر، التيوب، والفي سي اي. كل نوع من هاي الكمبرسرز يتعامل مع الصوت بطريقة معينة، وبالتالي يعطينا نتائج مختلفة للصوت. عشان توضح الصورة أكثر، خلونا نسمع نماذج لكل واحد فيهم، وراح نبتدي بالفيت كومبرسر. في هاي المثال راح نستعرض الكمبرسر اللي هو CLA 76، وهاي الكمبرسر هو من عائلة ال 1176 اللي تعتبر أشهر أنواع الكمبرسرز. من خواص هاي الكمبرسر هو أنه يعطينا الصوت في قوة أو بانش أو ضخامة في الصوت نفسه، بس استخدامه بشكل خاطئ ممكن أنه يخرب لنا الصوت. خلونا نسمع نموذج على الدرامز. مثل ما تشوفون صوت الكمبرسر واضح وقاعد يضيف على الإيقاع صوت مختلف، واللي يميز هذا النوع من الكمبرسر هو سرعته العالية اللي عادة ما تكون ما بين 20 إلى 800 مايكرو سكند. فاستخدام هاي الأتاك اللي هني، استخدامه بشكل بطيء راح يعطينا أو يخلينا نسمع الترددات العالية في السنير أو اللي اسمها الترانزينتس، والسرعة العالية للأتاك راح تحد من صوت هذه الترددات، تخليها ما تمر بالشكل السريع المطلوب، ومو بالطريقة اللي احنا نبيها تكون واضحة، خاصة في موضوع الدرامز. على فكرة تقدر بسهولة تلاقي نفسك تستخدم هاي الكمبرسر بشكل كبير على تراكات مختلفة. فعشان كذي نشوف مهندسين الصوت يستخدمونه بشكل parallel. هاي لما تسمعون أحد يستخدم parallel compression، بحيث انهم يسوون ميكس بين هاي الكمبرسر وكمبرسر آخر يتعاملون مع بعضهم البعض. الطريقة الأخرى لاستخدام هذا النوع من الكمبرسر هي خلال عملية التسجيل. لما يكون مغني موجود في الاستديو، ممكن أن أنا أستخدم هاي البلجن على التراك مال الغناء. استخدامه في هاي المرحلة يعطينا تحكم أفضل لصوت الغناء، إضافة إلى أن المغني تكون عنده ثقة أكبر خلال عملية التسجيل، يرتاح أكثر وهو قاعد يسجل الفوكلز. فعشان نختم اللي تعلمناه عن الكمبرسر اللي من نوع الفيت، هو النوع الأفضل لإضافة البانش وقوة في الصوت، سريع في التجاوب مع قوة الصوت، وكنقطة بداية دائما نبتدي بأتاك بطيء وريليس سريع، وعدل مستواهم بحسب الصوت اللي انت قاعد تحاول توصل له. ودائما أحب أذكركم أن تستخدمون إذنكم في اتخاذ القرارات المطلوبة للصوت. لا تعتمد بس على اللي هو الفيو ميتر اللي موجود هنا، لأن أحيانا ما يكون 100% صحيح. فدائما خلي القرار على الصوت اللي انت قاعد تسمعه. النوع الثاني من الكمبرسرز اللي راح نشوفه اليوم مع بعض هو التيوب كمبرسر. أغلب الكمبرسرز يعتمدون على استخدام التيوب أصلاً كجزء من الدائرة الكهربائية بطريقة أو بأخرى، وهذه الأنواع من الكمبرسر تعتمد على التيوب كجزء رئيسي في طريقة تعاملها مع الإشارة الصوتية، وبالتالي التأثير على الصوت يكون أبطأ من الأنواع الثانية من الكمبرسرز، ويكون من خلال استخدام هاي النوع من الكمبرسر الترانزينتس صوتها أوضح. ولهذا السبب نلاحظ استخدام مهندسين الصوت لهاي النوع من الكمبرسرز على السب جروبس والميكس باسز، لأن استخدامهم يكون مثل الوعاء اللي يجمع كل هاي التراكات. أحيانا تسمعون أيضا كلمة glue to the mix، هاي معنات استخدام هاي الكمبرسر، أنه هو يجمع
التراكات كلها بصوت معين. راح نشوف مع بعض في هاي المثال كمبرسر أبي رود RS124. في هاي النموذج راح نسمع الكمبرسر على ميكس كامل. خلونا نشوف شلون صوته صاير. أحياناً حتى لو ما راح تغير في السيتنجز اللي موجودة هني، أو إذا كان السيتنجز كلش صايرة خفيفة، كفاية أنك أنت بس تمرر الصوت في هاي البلجن وراح تستفيد من الإضافات الحلوة اللي يضيفها التيوب على الصوت بشكل عام. تقدر تستخدم هاي النوع من الكمبرسرز على تراكات بروحة من بعد ما تستخدم كمبرسر آخر سريع أو ليمتر، أو تقدر تستخدم هاي الكمبرسر على الميكس كامل عشان تحصل على البالانس أو التوازن في المقطوعة بشكل عام. من أشهر هذه الأنواع من الكمبرسرز هو الفيرتشايلد 670، وهذا النوع معروف طبعا بصوته الرائع على التراكات، واستخدامه بشكل خفيف على التراك يعطينا صوت مميز. خلونا نسمع مع بعض. اوكي، شنو تعلمنا عن التيوب كومبرسرز؟ عرفنا ان الاتاك والريليس بشكل عام ابطأ من الفت كومبرسر او الانواع الثانيه من الكومبرسرز، ويستخدم ايضا هاي النوع من الكومبرسر كجلو يساعدنا في جمع التراكات على الماستر باس، اضافه الى ان الكومبرسر استخدامه بشكل خفيف يعطينا ساتوريشن افضل، وراح يضيف لنا ايضا مساحه صوتيه في مجال اللي هو اللو اند، إضافة إلى تفتيح الصوت. النوع الثالث اللي راح نتكلم عنه الحين هو الأوبتيكال أو الأوبتو كومبرسرز، والبلجن اللي أنتم شايفينه قدامكم على الشاشة هو ال CLA2A، واللي صاير مشابه للنسخة الأصلية من نفس الكمبرسر من شركة تيلترونكس LA2A. الطريقة اللي يتعامل فيها هاي الكمبرسر شوية تختلف عن الأنواع اللي تكلمنا فيها. طريقة تعامل هاي الكمبرسر هو من خلال الخلايا الضوئية، ومستوى الصوت أو مستوى طاقة الصوت هي اللي تغذي هذه الخلايا الضوئية في الجهاز، واللي بدورها تولد لنا طاقة كهربائية. طبعا سرعة الضوء جدا جدا سريعة، ولكن سرعة استجابة الخلايا الضوئية للتغيرات اللي قاعدة تصير هي اللي تحدد لنا السرعة الفيكست أو السرعة الثابتة لهاي الأنواع من الكمبرسرز، واللي عادة ما تكون سرعة بطيئة. عشان كذي استخدام هاي الكمبرسر إذا بغيت تسوي كمبرس تحاول انك تستخدمه على مستوى او متوسط مستوى الصوت. يعني ما راح ينفعنا اذا كنا حابين نحصل على التحكم اكثر في الترانزينتس. مثل ما انتم شايفين يعني ما عندنا عاده كنترولز وايد على هاي الانواع من الكمبرسرز، عندنا بس جين وبيك ريدكشن، ما قاعد يتعامل بالديتيلز مال الترانزينتس. ما عندنا مثلا اتاك وريليس، الاتاك وريليس هني فيكست ما نقدر نغيرهم. خلونا نسمع هاي الكمبرسر على نموذج من الفوكلز، وتشوفوا شلون الكلمات اللي شوية نازل فيها الصوت ما راح تكون واضحة، وشلون استخدام هاي الكمبرسر راح يوضح لنا هاي الكلمات. خلونا نسمع مع بعض. Walking round in hazy dreams,
lost inside I can't see. With sweet words you take control, you overpower my soul. Walking round in hazy dreams, lost inside I can't see. With sweet words you take control, you overpower my soul. والنوع الأخير اللي راح نختم فيه هاي الفيديو اليوم هو الكمبرسر اللي من نوع ال VCA أو ال Voltage Controlled Amplifiers. الحلو في هاي النوع من الكمبرسرز هو أنك تقدر تستخدمه بحيث أنه يكون صوته واضح إلى درجة أنه يضيف color أو لون معين على الصوت، أو تقدر تستخدمه بشكل خفيف أو transparent، ما يضيف عليه colors ولكن يكون موجود على الصوت. اللي يميز هاي النوع من الكمبرسرز هو القدرة على التحكم بشكل كامل في كل عناصر الصوت في هاي المرحلة. طبعا في شركات كثيرة تسوي أنواع مختلفة من الكمبرسرز، بس النموذج اللي احنا نشوفه مع بعض اليوم هو ال SSL G Master Bus Compressor. خلونا نسمع مع بعض استخدام هاي البلجن على ميكس كامل، على يعني خلاص مو على تراكات بروحها، بس على ميكس كامل. نسمع شلون. في أقاصي الأرض أدورك، في أقاصي الأرض أدورك، في أقاصي الأرض، في أقاصي الأرض أدورك، فيها دورك، في أقاصي الأرض أدورك، في أقاصي الأرض. أتمنى قدرتوا تسمعون شنو اللي ضافه الكمبرسر. عطانا بعد للصوت، عطانا warmth في الصوت، وطلع لنا بعض التفاصيل في الميكس. لن تستخدم هذا النوع من الكمبرسر وتبي تتحكم في الداينامكس بدون ما تضيف لون معين أو صوت مختلف على الميكس، هاي النوع من الكمبرسرز هو الأفضل. وعشان نلخص اللي تعلمناه عن ال VCA compressors، نشوف إنهم يعطونا أفضل تحكم في الصوت، واستخدامهم بشفافية يعطينا أفضل النتائج، ويمكن استخدامهم بالتزامن مع التيوب هاردوير لإضافة الألوان المختلفة على الميكس. وطبعا بحسب اختلاف الشركة اللي مسوي حق هاي النوع من الكمبرسرز، نقدر نحن نقلد خواص الأنواع الأخرى من الكمبرسرز مثل الفت، الأوبتو والتيوب. ولأن هاي النوع من الكمبرسرز يعني صاير versatile أو أن تقدر تستخدمه بكذا طريقة، يكون عادة رائع للاستخدام بشكل عام. حبيت هنا أيضا أذكر أهمية تجربة استخدام الهاردوير كومبرسرز، خاصة إذا أنت كنت دائما تتعامل مع البلجنز وما جربت يكون عندك هاردوير كومبرسر توصله بالسيت اب اللي عندك. الهاردوير كومبرسرز لهم طابع مميز، ويضيفون لك القطع نفسها اللي هي القطع الإلكترونية اللي موجودة داخل الأجهزة، تضيف صوت مميز على الميكس بشكل عام. على سبيل المثال عندكم الكمبرسر من وورم أوديو، شركة وورم أوديو WA Bus Compressor، هو جهاز رائع من نوع ال VCA compressor، وأنا شخصياً أحب استخدمه في العديد من المكسات اللي أشتغل عليها. راح أخلي رابط شراء الجهاز في وصف هاي الفيديو. وكذي أصدقائي وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسون تعطونا اللايك وتشتركون في القناة وتشاركون هاي الفيديو مع كل أصدقائكم المهتمين في مجال الهندسة الصوتية، عشان نقدر نوصل إلى أكبر عدد ممكن حول العالم. وما وصيكم أيضا الاشتراك في الدورة المجانية للهندسة الصوتية اللي بيكون فيها الرابط في وصف هاي الفيديو. أتمنى لكم دوام الصحة والسعادة، وأشوفكم إن شاء الله في حلقة قادمة.